هلو شباب، انا ان شاء الله زينين. صار هواي ما نزلكم مقطع جديد، واول ما ذكر زكريا، يا زكريا، قبل قلت نطب المسرحية ونديلكم نحط الحبشكلات، تمام؟ وتعالوا كمل الفيديو للأخير. نسيت، قبل ما تباوعون الفيديو كله حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر التنبيهات، ويلا كملوا لآخر الفيديو، كلش حيعجبكم. راح اغني لكم يا زكريا. يا زكريا عودي عليا، كل سنة وكل عام نشعل صينية. يا زكريا عودي عليا، كل سنة وكل عام نشعل صينية. يا زكريا عودي عليا، كل سنة وكل عام نشعل صينية. وزكريا تبقى عدنا، زكريا تبقى عدنا. يا زكريا عودي عليا، كل سنة وكل عام نشعل صينية. يا زكريا عودي علينا، ونضل نهرب نشعل صينية. خلصنا. يا زكريا عودي عليا، كل سنة وكل عام نشعل صينية. يا زكريا، يا زكريا عودي عليا، كل سنة وكل عام نشعل صينية. يا زكريا، والله نحبكم ونتمنى لكم السعادة بخير يا أحلى ناس بالدنيا. وكل شيء أحبكم. أنا اليوم زكريا وهاي، تعرفون بعد شلون عيد زكريا وهاي. خلنا ارسم على الحائط شوية، يلا خلنا ارسم عيون. خلنا افتح تصوير وانا هلا شباب، انا اليوم انا فتحت التصوير حتى اشوفكم، شوفوني واشوفكم. اليوم اني فتحت بث حتى ارسم لكم على الحائط كيف. تابعونا على تيك توك، اسمه رسامة اديان، بس كتبوا رسامة تطلع لكم اديان بالانجليزي. هيك نسوي لكم وجاي ارسم لكم على الحائط ودي تدللون، تمام؟ تابعوني، ليش ما تتابعوني؟ يعني بس 100، ما حسابي 147، ليش؟ يلا خل ارسم لكم العيون، واذا عجبتكم حطوا لنا لايك واشتركوا بالقناة. يا باري، اسمي جنات يوميات وحدة عراقية، تمام؟ ولا تنسون تضيفوني وياكم، اي مشاركة تضيفوني وياكم. وهاي رسمت لكم على الحايط بعد تردون، هذا خشيم. وهيك تكون الرسمة، وحكم باي باي لحد البيت، باي باي. وش مسوي من الحيط اللي رافقك؟ شنو ما رسمت على الحيط عيون؟ امي تحتاج امي تقطعنا تقطع. لا والله انت جبان، تخاف. اقول لك قول خلنا نسوي هاي مال زكريا. مسحها صار على الحيط، مسحها مسحته. نسوي مال زكريا، كلهم سووا. يلا نسوي، ليش منتظر؟ روح جمعنا القرية كلها وتعال. تمام. هلا صديقتي جمعنا ونيت اخيرا. اقول ليش اخوي جمعنا كل احنا بالقرية؟ نص القرية بعدهم ما جايين. اي وليش اليوم اريد اغني لكم مال زكريا، وهاي تعرفين زكريا جو، اي ذولاك جو. يلا غني. اوكي يلا كفي هنا. يا زكريا عودي عليا، كل سنة كل عام نشعل صينية. يا زكريا عودي عليا، سنة طول عام نزعة صينية يا زكريا عودي عليا. يا زكريا يا زكريا عودي عليا كل سنة وكل عام نشعة صينية يا زكريا عودي عليا كل سنة وكل عام نشعة صينية. أحبكم وأنا هم أحب زكريا اللي هو اليوم أحلى يوم، وإن شاء الله عجبتكم الأغنية. إي كلش عجبتنا. هاك هذا هاي 5000 دينار عراقي. لا عمو شكرا ما اريد والله، انا ما اخذ فلوس من العالم والله ما اريد، الا اجيب من تعبي يلا ارتاح. لا عمو انت ماخذه من جيرانك ما ماخذه بيتك، وصوتك كلش يجنن، اذا تطبي بالمسرح والله يعطوك هواي فلوس. والله لو اني صوتي حلو. يلا والله صوتك حلو عم غنينا، قد هنا تغنينا. يا زكريا عودي علي كل سنة وكل عام نشعل صينية يا زكريا. عمو كلش حلو صوتك، يلا تعال تعال. وهنا زكريا ان شاء الله يتم على خير وسلامة. ويلا خلينا نحتفل. يا زكريا عودي عليا كل سنة وكل عام نشعل صينية. يا زكريا عودي عليا كل سنة وكل عام نشعل صينية. وهنا خلصنا الفيديو، لا تنسون ال like والاعجاب والتشير share ال live. اذا تردون اسمي على حساب التيك توك اسمي بس كتبوا رسامة أديان، لا مو أديان، الرسامة أديان بالإنجليزي مكتوب، اسمي أديان بالإنجليزي مكتوب. تمام. أنشر كله أسي اليوم نشر الشعري لأن أستخدم زيت بيت السلطان، الله يوفقهم ويعطوهم الصحة والعافية لأنه خلوا الشعر بجدة واحترام. ها وإن شاء الله إذا عجبكم هاي بالزكريا، إذا تعرفوا هاي مال زكريا، أنا أنشر رسم، أنا رسامة ترى، ها اسمي رسامة أديان بالإنجليزي. تمام. وأنا أحبكم هواي، لا تنسون أدري بي هذا اليوم حسابي جديد، وهذا لازم يعني لازم الواحد ليش تقهروه وتخلوه بعد. أنا تدرون ليش صار لي هواية، تدرون ليش صار لي هواية ما أنشر؟ لأن أنتم ما شجعوني، شجعوني إذا شجعتوني أبقى أستمر والله، بس شجعوني حتى أبقى أستمر. وأنا أحبكم كلش هواي، وأنا أقول دائما المتابعين أحلى متابعين اللي حشجعوني إنه أنا أخلص. أني بس شفت 9 مشتركين قبل بعد ما صورت، أصلا رجعت أمسح البرنامج اللي أنا أصور بيه، ردت أمسحه لأن قلت على من هيك بعد، على من بعد، على من أصور ذا هم ما يتابعوني. تابعوني والله ما راح تحصلون شيء، ما راح شو اسمه تعبكم ولا هاي، بس تدوسون فقط اشتراك قبل هيك ان شاء الله توصلون 1,000,000 او 100 بكيفكم، بس المهم هذا تفرحوني لان انا ردت اترك والله، ردت اترك اليوتيوب والله. فلا تنسون ال like والاشتراك وفعل زر التنبيهات، وحبكم و bye. ولا تنسون تحطون like لان يعني ما جاء انتم ما شجعوني والله. اذا وصلتونا 50 اظل بين يوم ويوم وانشر لكم، واذا وصلتون 100 بين اسبوع اسبوع انشركم، بين يوم ويوم انشركم. تمام و bye bye. هذا القرد طوي. يلا bye bye، لا تنسون ال like واشتراك وفعل زر التنبيهات. اختي والله تعبانه كلش اختي، وتريد لكم المصلحه، ترى كل ما نسوي شيء نريد مصلحتكم، ف يعني مو تشوفونا من سوينا المحتوى الهابط مال هاي عبالكم ما فتح بث، سويناه حتى تعرفون المحتوى الهابط. و bye. اكف خل اكتب لكم اياه، لا اكف تابعوني، كتبنا لكم تابعونا، هنمسحها على شنو تابعوني؟ يا يوب يا شباب تابعوني، يلا bye bye bye.